الانحياز حفل توقيع سدانة الحسن في دفتر الضوء، ما احتاج وعدك لي سرا لمن شهد، فالحر عبد لوعد كان قد وعدا، ما احتاج وعدك لي سرا لمن شهد، فالحر عبد لوعد كان قد وعدا، لما همست بثغري بكر فاكهة من الكلام بدت أنفاسها زبدا، وسال بين شفاهي رشح منطقها، فبل قلبي ريقا جف وازدردا، وساقطت في أباريقي بلاغتها، فرحت أسكبني ريا لكل صدى، لقنتني يومها عقدا مشافهة، وقلت وقع على ورد بماء ندى، لقنتني يومها عقدا مشافهة، وقلت وقع على ورد بماء ندى، وقعت يشهد سرو في حديقتنا، وفي خزانته قد خبأ السندى، وسجل الجلسة الصفصاف عن كثب بدفتر الضوء عند الفجر واعتمدا، لا يحنث السرو والصفصاف لو حلفا بأن جسمي بتلك اللحظة ارتعدا، لا يحنث السرو والصفصاف لو حلفا بأن جسمي بتلك اللحظة ارتعدا، وهكذا الشعر عقد لا شهود له سوى الجمال، وإلا عقده فسدا. عهدتني يومها في أن تكون أنا، أنت المغني وصوتي إن حكاك صدى، عهدتني يومها في أن تكون أنا، أنت المغني وصوتي إن حكاك صدى، ورحت تعزف في أوتار حنجرتي، فما عرفنا الذي منا هناك شدا، غنيت رصدا وكان الناس قد فهموا فن المقام، فقالوا آه لو رصدا، غنيت رصدا وكان الناس قد فهموا فن المقام، فقالوا آه لو رصد، ورحت تفتح شباكا بآهتهم على يمام بأفق شاسع ومدى، نفخت من نشوة الإبداع روح شجن على الروابي فقامت واستوت جسدا، نفخت من نشوة الإبداع روح شجن على الروابي فقامت واستوت جسدا، فوجت نحو صعيد الغيم فتنته، فجاء تدفعه الأوهام واحتشد، وسال منه لعاب فاكتسى خجلا منه الجبين ومن إغضائه رعدا. نفخت من نشوة الإبداع روح شجن على الروابي فقامت واستوت جسدا، فوجد نحو صعيد الغيم فتنته، فجاء تدفعه الأوهام
واحتشد وسال منه لعاب، فاكتسى خجلا منه الجبين، ومن إغضائه رعد فجرت في كتب الغابات أنهرها، هذا الفرات وهذا النيل أو بردا، فجرت في كتب الغابات أنهرها هذا الفرات وهذا النيل أو بردا، وكنت تكتب في أوراق موجتها وشيا عليه ضمير الماء قد سجدا. قصبت ريش حروف القمح فأتلقت ولونت ذهبا كف الذي حصد، ربت فوق ظهور الفل، ربت فوق ظهور الفل، فاختلجت منه المفاصل وابتلت بما فصد، ورحت تلأم ودق العطر تنظمه شعرا تأنق عقدا لحمة وسدا، ورحت تلأم ودق العطر تنظمه شعرا تأنق عقدا لحمة وسدا، مرتبا أفق الأزهار في نسق إن غاب أفق تثنى غيره وبدا، مروضا همسات الورد تفركه من مسمعيه إذا ما بوحه أعندا، مروضا همسات الورد تفركه من مسمعيه إذا ما بوحه أعندا، أعددت للقمر الفضي متكئا فجاء فوق سرير السطر واستندا، أعددت للقمر الفضي متكئا فجاء فوق سرير السطر واستندا، وقلت للقلم الفنان مر به فقطع القمر المفتون فيه يدا، وقلت للقلم الفنان مر به فقطع القلم المفتون فيه يدا، كذا وانسكبت في الترس فضته، كذاك وانسكبت في الطرس فضته، فحصحص الحسن في خديك منفردا، حملت بيرقه تتلو المعوذتين نافخا بهما وجه الذي حسدا، وقام برق يحك الجفن مندهشا مما فعلت وحتى اليوم ما قعدا، وقام برق يحك الجفن مندهشا مما فعل وحتى اليوم ما قعدا، وراح يقطر عينيه بقافية من ماء شعرك حتى يذهب الرمدا، وأولوك فهذا راح مقتربا من اللحاء وهذا راح مبتعدا، ولا غرور وحاشا شامتيك أنا عرفت قلبك في الأضواء قد زهد، لكنه الحسن سهوا قد وقعت به وما عمدت إلى الإغواء بل عمدا، واستحوذتك معانيه فكنت له على القريحة طيرا صادحا غردا، واليوم لما رأيت الظلم مفترسا لحم الرضيع وحلم الأم ضاع سدى، واليوم لما رأيت الظلم مفترسا لحم الرضيع وحلم الأم ضاع سدى، غضضت طرفك قلت الشعر صنعته رصد الجمال لهذا بيننا وجدا، يا سادنا الحسن
إن العدل جوهره حسن وكل جمال غيره نفذ. يا سادنا الحسن، إن العدل جوهره حسن وكل جمال غيره نفذ. الحسن والعدل نهر كل أغنية، وبالجمال بحور الشعر قد رفد. يا سادنا الحسن، إن الشعر نفسته في أن يكون على الظلام ألف ردى، وأن يكون مع المظلوم حربته، ووهجه الحر في قلب الطغاة مدى، وأن يضيء كقنديل لمضطهد حتى ولو صار باسم النور مضطهدا. يا سادنا الحسن، يا سادنا الحسن، إني قد نذرت دمي على دروب جميع المتعبين فدا. يا سادنا الحسن، إني قد نذرت دمي على دروب جميع المتعبين فدا. غنيت فرحتهم، أججت ثورتهم، غنيت فرحتهم، أججت ثورتهم، والظل والشمس في أوداجي اتحدا. وأنت وعدتني في أن تكون أنا، يا أيها الحر، يا أيها الحر، أنجز ما وعدت غدا، يا أيها الحر، أنجز ما وعدت غدا.